الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده. مرحبا بالناس ديالنا ديال الجالية اللي رجعوا للبلاد، مرحبا بهم. وتنحسوا بان الامور ولات كما كانت قبل كورونا، وتنشوفوهم بيناتنا اليوم في المقاهي، في الشوارع، رجعوا لبلادهم يشوفوا بلادهم. تنحييهم هذا المنبر، وتنحيي الناس ديال الجالية اللي تيحيوني حتى هما، تيديروا des commentaires اللي تيعجبوني، وتنقول لهم كما تيقولوا: انا مونسهم، غنونسكم ديما ان شاء الله، ما دمت حيا غنونسكم ديما. والله يحفظكم والله يرعاكم والله يرجعكم للبلادات اللي جيتوا منها امنين سالمين. الحلقة ديالنا ديال اليوم، الحلقة ديالنا ديال اليوم تتعلق بالخمر، الخمر ومصائب الخمر. واحد النهار واحد السيد غادي يصلي الفجر، ساكن في واحد الدار. هذيك الدار فيها السفلي و deux étages، اي ثلاثة السكنات. هذاك الراجل اللي غادي يصلي الفجر ساكن في الطابق الثالث، وواحد الراجل ساكن في الطابق الثاني مع ولادو، وواحد ساكن في الطابق السفلي، اي دار فيها ثلاثة ديال السكان. هذاك الراجل مولف يصلي الفجر، وغادي يصلي الفجر مع الصباح، وكان الصيف وهابط، هو يلقى جارو اللي تحت منه في الطابق الثاني طيح على راسو هك، طيح في الدروج، والدم تيسيل هنا من راسو، وعنده واحد الضربة في جبهته، عنده ضربه في جبهته، الدم على وجهه، عنده ضربه من هنا، طيح فوق الدروج. هذيك الضربة اللي مضروب هنا، اذا اللي ضربو كان قدامه، اللي ضربو كان قدامه. وهذيك الضربة اللي طاح في الدروج لا يستبعد انه طاح في الدروج، طاح على راسه من اللور هكا، او ضربو شي واحد. هذاك الراجل شاف السيد عرفو، دق على مراته، خرجت مراته قال لها: شوفي راجلك. المراة شافت راجلها، خرجوا ولادو، بقى البكاء، بقى الغوات، الباقي حي لا راه ميت، لا راه باقي حي، لا راه يتنفس ما يتنفسش، مع الظلام وال couloir مظلم ودوك الدروج مظلمين، والسيد طايح، شعلي الضو ما شعلي الضو، عيطوا l'ambulance ما عيطوا l'ambulance، هما يعيطوا l'ambulance. اولا بداوها ب l'ambulance، عيطوا سيارة الاسعاف، جات سيارة الاسعاف، طلع هذاك السيد اللي مسؤول على السياره، طلع شافوا، قال لهم: هذا السيد ميت، خصكم تجيبوا سيارة نقل الاموات، حنا ما غنديو شيء، وعلموا البوليس. اتصلوا بالبوليس، جاو البوليس في ذاك النهار، في ذاك الصباح، جاو لعين المكان، تيشوفوا السيد ميت مقتول، ميت ميت ميت، ما نقولش شيء مقتول، ميت. وهنا بغيت ندير واحد الخرجه مهمة بغيت نقولها. كاين بعض الحوايج تشوفهم عاديين ولكن ماشي عاديين، في الخدمة او في les services اللي تعطوا بعض الناس ديال الدوله. لما تيكون شي واحد طيح في الشارع العام ولا طيح في دارو ولا هذا ولا هذا، وتيقولوا الناس عيطوا سيارة الاسعاف، تجي سيارة الاسعاف، تيطلعوا دوك جوج الناس اللي معروفين، الشيفور وداك اللي معاه، تيطلعوا. لما تيلقاوه ميت تيقول لك: هذا ميت، ما نديوه شيء. هادوك تيحكموا على داك السيد بانه ميت، مع انهم ماشي اطباء، هما ماشي اطباء، تيحكموا عليه ميت والسلام، ما نديوش، جيبوا السيارة ديال نقل الاموات، حنا ما تنديوش، معايا سيارة الاسعاف. ما ان ديك سيارة الاسعاف خص تهز داك الراجل، تهز داك الراجل. الى انت اللي تتسوق l'ambulance، اللي تتسوق سيارة الاسعاف، تحكم بانه ميت، الطبيب هو اللي غيحكم لي بانه ميت لما يديه المستعجلات. الطبيب هو اللي غادي يشوف واش فيه ما يتعتق، ربما يضربوه بهذوك ديال اللي يحركوا القلب، ربما شي تنفس اصطناعي، ربما يدير شي حاجة ويعاود يحيا. ربما ما عندكش حق تقول وهذا ميت ما نديوش. اخو لا، حنا ما نديوش، اديه ميت ديه. نعم، اذا كان راجل مقطوع عليه راسو وهذا السيد مقطوع على جوج ولا كذا، ميت، متفقين، غيهزو تما المستودع الاموات. ولكن اذا كان هذا الراجل ميت طايح ميت، وكان عيطوا لك في ديك الساعة وقال لك هزو، هزو اديه للمستعجلات، خلي الطبيب ديال المستعجلات ويقول هذا ميت. ربما خصو واحد التنفس، ربما غير ما عرفوش كيفاش يعاونوه، ربما هو في حاله اغماء، مغمي وما تيبانكش بانه يتنفس. ديه سيدي ديه. هنا تيوقع لنا، كان تيوقع لنا هنا مشاكل كثيرة مع الناس ديال بعض الناس ديال سيارة الاسعاف. تنعيطوا لشي واحد: واخويا هذا ميت، حنا ما نديوش. واخويا دي les urgences، الله يرحم باك، دي les urgences، يشوفوا الطبيب، يشوفوا شو كاين شي حل يديروه ليه، ربما عنده شي مشكل، ربما. واسمح لي، حنا ممنوع علينا، حنا الكولونيل مانع علينا نهزو الموتى. عندنا حنا سيارة الاسعاف وعندنا سيارة الموتى. الا ما بغاش سيارة الاسعاف ما يهزوش، ما يهزوش. وشحال من واحد ما هزوش سيارة الاسعاف مشى في حالته. بقينا تنتسناو سيارة الموتى، عاد مات هو بصح، راه كان غاكم، عاد مات بصح. الا كانت سيارة الاسعاف ما تتش الموتى، خص واحد الطبيب يجي يعاين بانه هذا الرجل ميت، يبقى يركب مع سيارة الاسعاف يقول هذا ميت. واحد نعطيكم واحد القصة ديال واحد ولد كان تيعوم في الحمام ديال دارهم وعند والديه غير هو، وهذه القضية راه معروفة عند الناس ديال صفرو، وطاح في الحمام وخرجوه وحطوه وصحابه ميت، وبقاو تيغوتوا والكشكوشه تطلع من فمو. كا انا شفتو كشكوشه تطلع من فمو، والسيد مغطي واحد ليزار، كشكوشه تتخرج من فمو. وجات سيارة الاسعاف وقال لي سيارة الاسعاف: انا ما نديش الدري، ميت. لان ذاك الدري باه كان infirmier، ولكن ما عرفتش الداخل، صافي تا هو تا قال لهم مات مات، صافي مات. وكنت انا واحد السيد وبقيت تنمسح ليه على فمو وبقينا تنبومبيو ليه صدرو على الله، درنا يدينا على صدرو وبقينا تنبومبيو. قلت لذاك الاخ، ماشي انا بطل، لا، ولكن هنا عشنا في البحر وعشنا مع les maîtres-nageurs، الناس ديال دوك سميتهم بالعربية ال maîtres-nageurs اللي مقابل البحر. كنا وتنعرفوا الواحد من تيخرج من البحر غير تنخرجوا غارق، تنبقاو نبومبيو ليه صدرو، ولو تيكون لا الماء تيخرج من هنا، لا ما تنتيقوش، نبقاو نبومبيو ليه صدرو ربما يرد. وهذاك الولد جينا بقينا تنبومبيو ليه صدرو صدرو صدرو، هو بدا يرد، بدا يرد، بدا يرد، وعاش، بدا يترعد، بدا يترعد. واضطرينا هزينا في السيارة ديال نقل الاموات لان مول l'ambulance ما بغاش يديه، وكون زدنا حنا شي واحد نص ساعة كان يموت. هنا هذاك كما قلت لكم، هذا المشكل تيوقع لنا حنا ديما ديما. كنا في البوس تيوقع لنا، نقول يهزوك بغيت سيارة الاموات، هو ما طبيب ما تزفته، اطفائي هادي. على إيه هذوك مشاو في حالتهم سيارة الاسعاف، قالوا جيبوا سيارة نقل الاموات. ايوا سيدي، راه الفجر، هذا الفجر في ذاك الوقت، ماشي اليوم، هذه دازت على واحد المده، دازت على واحد 18 عام ولا 20 عام هذه القضيه. سير نقل الاموات راك بحال ديك سيارة الاسعاف ديال القيادة ديال العروبيه. تعرفوا سيارة الاسعاف ديال العروبية حاليا تتكون في القيادة او في الجماعه، عند الجماعه. عيط لهم مع الفجر، عيط مع الفجر، قول لهم بغينا سيارة الاسعاف مع الفجر. الناس تعرفوا هادشي كلهم، والله ما تجيك. عيطوا سيارة الاسعاف: الو فلان، بغينا خويا سيارة الاسعاف. شكون هذا؟ نقدم. لا باس، بخير، اش بغيت؟ واحد سيارة الاسعاف، واحد السيد. وخصك اخويا تعيط للجماعه، دابا ما كاين حد. وشكون اخويا؟ الراجل غيموت لينا هنايا. وسير الجماعه، سير. تمشي شي واحد بالموطور للجماعه: السلام عليكم. تلقى شي واحد عساس تما: بخير اخويا، لاباس، كي داير شويه؟ هانيتون، كي داير مصطفى؟ صحة لاباس، بخير، ايوا الدراري بخير. تيسلموا واحد 10 دقائق ديال السلام، واخا تكون الموت. هانيتون، فين غبرتي؟ غا هنا، واش كاين؟ والو باس، بغينا l'ambulance ندي واحد السيدة مسكينه تموت ولا تتولد ولا. l'ambulance؟ ايه كاينه l'ambulance، راه هي، راه خاص ال chauffeur. ال chauffeur شكون؟ ال chauffeur ولد بوسلام. فين هو ساكن؟ في الدوار، شتي الدوار هذا، الدوار اللي حداه، تما ساكن. نقول لهم ولد بوسلام. مشي الاخر على الموتور، الدوار الاول، الدوار الثاني، جا السما، دار ولد بوسلام، راه هي هذيك الدار ديال هي هذيك. تيخرجوا تيدقوا على ولد بوسلام، تيخرج بوسلام: صباح الخير، بخير، لاباس، شنو خو؟ واحد السيد غنديوه القنيطره. مالو؟ وقلت ولا رئيس الجماعة؟ لا، خصنا رئيس الجماعة، مش المازوط، أنا ما عنديش. ونخلصوا لك المازوت، وتخلص المازوت أصاحبي، ولكن دابا خصكم تخلصوا المازوت نيت. ها يلاه القهوة ديالك، ها يلاه. واخا خويا واخا، صافي نمشيو. تسنى واحد القسيم من هذيك الساعة، دخل الدار، دخل، بقى الاخر يتسناه. الاخرين راه في الدوار ناعسه قدام المرات، تيقولوا يا ميمتي، ناري ناري، اسكت، راه باقا حيه، ناري ناري. طل هذيك l'ambulance جايه، لا، l'ambulance راه هي جايه، هي جاية l'ambulance. لا لا لا، غير البيكوب ديال ولد العربي، وعيط ولد العربي يديها، عيط ولد العربي، ها ولد العربي، ها ولد العربي، اجي راه فلان. وانا نقول لكم انا ما نقدش وما صيفطوش l'ambulance، ما يجيبوها، خصهم يجيبوا l'ambulance، حيت حنا دابا عندي بيكوب كاين ممنوع عليا نهز فيها شي واحد، نهز فيها واجي ما عرفتش ناس غيدير انت بيكوب، تعرف القانون. وهذيك الساعة باش يسلت، تينوض الاخر، تيفيق، تيركب ورا الاخر على الموتور، تيجيبوا القياده، تيدير انا تيديماري، وخصنا نمشيو لل station نديرو المازوت، هو عنده المازوت، ديما طاح بهذا المازوت، تيهزو تيمشي يديه حتى ال station، وال station تيدقوا عليه: دريس، وا دريس، oui، مازوت. شكون؟ مازوت، مازوت، فلان. تينوض، حيت لا هذاك دريس حاطينه تما. بعض المرات كاع تكون شي طوموبيل تيدير والو والو، ما بقاش. لا لا، كان بحال هكا l'ambulance ما عندهم combine بعضياتهم. تيقول لي الاخر: دير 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 اخو واحد 50,000 فرانك، عطية 10,000 ريال، راه غنمشيو وغنجيو. هاي هكا اخو 10، مسكين خصو غير يزرب. الاخر تيغمز الاخر، تيقول الاخر: طلع طلع l'ambulance. تيطلعوا بقاو جالسين، الاخر تيطق، تيبقى عادي على المازوت، تيجي: صافي سير اخويا. هذا اللي غير 100 درهم وراه عنده، تيرجع ويعطيه. الاخر تيمشي حتى للدوار، عاد تيهزو هذاك السيد، عان عان عان، تيديو السبيطار. مول l'ambulance تيبقى يقول لي: خسر شوية فلان، وحنا غاديين اخويا، بغيتنا نتقلبوا، حنا غاديين. تيمشي يديو السبيطار في les urgences، زعما راه عندنا les urgences بحال ديال الميريكان، تيتلقاو ليه، تيتجاراو les urgences، تلقى ديك ال sécurité هو تتلقى عاد توصل تيقول ال sécurité: لاباس، بخير، نعم خويا، خو بغينا شي brancard، brancard ادريس، شي brancard خاوي تما خويا. تقول قلب لداخل، تيمشي يقلب لداخل، تيجيبو brancard، تيبقى يدفعو تيدفعو داك السيد، حطوه. الطبيبة عندها 10 الناس تيسناو تما. الطبيبه: شريفه، خو السيد غيموت، وراه والدينا كلهم غيموتوا صاحبي، وفين غادي ندافع؟ تبقى تما. وبعض المرات تيبقى داك المريض في les urgences تا تيفيق، قاعد تيبقى يتفرج تا هو في الناس وداك الشيء. تيدخل عند الطبيب، تيعطي واحد l'ordonnance، تيخرجوا الدواء، تيخرجوا على رجليه. تيتلقى شي واحد من الدوار، تيقول ليه شويه، تيقول ليه: لا، الحمد لله، باقي ما عطاو لا دواء ولا عطاو غير الدواء يمشي ياخذ ال pharmacien. تيفيق الفقصه. هادشي علاش جبدنا هذا المشكل هذا، ان l'ambulance تجي يقول لك لا ما نديوش. وغادي يا صاحبي، وربما فيه الروح، انت باش عرفتي؟ دي دي دي، خص واحد توقف l'ambulance تهز. قال لك ميت، هز اسيدي وهز. الكولونيل قال لنا ما تهزوش الموتى. حتى الكولونيل راه كاين وكيل الملك، هو اعلى سلطة قضائيه، ولا الوكيل العام، كاع ما يعاودك شي واحد مخو. هزوا ديه، هذوك ما داوش. ربما مرة شافوا دوك الدميات في الدروج، حكموا عليه مات. جات سيارة نقل الاموات، جاو البوليس، كما قلنا البوليس كانوا تما، تزايدوا مع ذاك l'ambulance، مشى في حالته. هزوا الراجل داوه، اكدوا بانه مات. البحث اولا، شكون هو هذا الراجل هذا؟ هذا الراجل هذا اللي نايض عليه هذه الهيلاله هذه. هذا الراجل كما قلت لكم ساكن في ديك الدار، ساكن فيها ديال السكان، واحد الفوق هو ذاك الراجل تيمشي يصلي الفجر، وواحد الوسط هو الراجل اللي مات، طاح، لقاوه طايح في الدروج ميت، وواحد تحت داخل سوق راسو. هذا الراجل كما قال لي السيد اللي عاش هذه القضية وخدم فيها ودار فيها المعاينة ودار المسطره ديالها، قال لي: شوف، الغريب في الامر، هذا الراجل اللي اكتشف السيد طيح هو ساكن فوق منه، وديما تينوض الفجر، ومن الغريب الصدف ديما تيتلاقى مع هذاك، ديما تيتلاقى معاه في الفجر. كيما واحد خينا قال لي واحد النهار، قال لي: هذاك جاري ديما تنتلاقاو في الفجر. قلت له: في الجامع؟ قال لي: لا، انا تكون جاي من البر وقت تكون غادي للجامع. هذا السيد هذا اللي تيصلي ما تيحملش داك السكيري تحت منه، وداك السكيري ما تيحملوش، ولكن داك السكيري تيبقى يهضر فيه، تيقول له: بقات في الفجر، كل نهار غادي للفجر، اي اي، راه القوالب هذوك ما كاين لا فجر لا والو. تيهضر فيه، تينهيني، تيقول لي: احق خصك توقف من الشراب، وانت سيني راسك، اش غتنيني انا؟ وكان بيناتهم واحد شوية ديال الضد على هذاك السيد. من جا ذاك النهار يلاه شافو، قال لمرتو، زاد في حالته. البوليس دخلوا كما قلنا على الخط، وبدا البحث بعد ما علموا. السيد وكيل العام، السيد نائب وكيل العام bien sûr، لانه هو تكون permanence. علموه. شوف علاش تنقول لكم بعض المرات علموا وكيل العام، علموا وكيل الملك، علموا النواب وكيل العام، علموا النائب وكيل الملك. قلت لكم واحد النهار الخدمة ديال هاد المحكمة هذه، قلت لكم عن النواب، نائب وكيل الملك ولا وكيل الملك براسو، ولا نائب وكيل العام، وكيل العام براسو، ولا قاضي التحقيق. راه يفيقوه في 2 الليل، وفيقوه في 3 الليل، وفي 4 الليل، و5 الصباح، وفيقوه في ما بغاو. راه كاين مسكين تطيح فيه permanence، شي نائب وكيل الملك تطيح فيه ال permanence، تطيح في شي ليلة كحله، والله ما ينعس صباح صباح في المحكمه. شتي النائب ديال الوكيل العام، نائب وكيل العام اللي فيه ال permanence، فيه الديمومه، تعيطوا ليه البوليس، يعيطوا ليه الجدرميه، يعيطوا المخازنيه، يعيطوا اللي وقعت في ديك الجهة اللي تابعه للسلطة القضائية ديال ديك المحكمه، يعيطوا ليه كل شيء، يبقى ديال الكل. الو واش وقع؟ الو واش وقع؟ عطي التعليمات. غير تنقول لكم هذه القضيه، صحاب الناس، قلت لكم شحال من مرة تيصحابوا بان نائب وكيل الملك راه تيمشي يدخل مع 8، يخرج مع 12، ولا يدخل مع 8، يخرج مع 3، ويمشي في حالاته والصلاة على النبي. لا، تمارتهم في الظاهر والخفاء، وتنحيي من هذا المنبر في الظاهر والخفاء. علموا، كنقول لكم انا غير النيابة العامه، علموا وقال وبينوا بان البحث بان هاد الميت لا يستبعد ان تكون جريمة قتل، لا يستبعد، لان عنده ضربه هنا وعنده ضربه هنا وطيح على راسو هكا. هادوك جوج ضربات مشكوك فيهم. اذا الراجل واش ضربوا شي واحد في الدروج؟ واش؟ ولكن بداو في البحث. ملي غيبداو البحث، بداو من الراجل المخبر الاول اللي خبر، وهو الراجل اللي مشى يصلي الفجر. الراجل اللي مشى يصلي الفجر جا عند البوليس، قال له: ودي انا تنصلي الفجر دائما، الجامعة وحدايا، وانا كنت هابط مع الدروج تلقاه طايح في الدروج. انا عارف هذا السيد مخمر سكيري، ديما تيجي في الليل معطل، ديما تيبدا يدابز مع مراته في الباب، ضاغط يدق عليها كذا ما كذا. وحنا قال لهم في الدار اللي ساكنين فيها حنا ثلاثة ديال السكان، حنا كان عندنا الباب لتحت دير ليه القفل والساروت وداكشي باش يتسد، ولكن على ود هذا حيدنا داك القفل، لانه تيجي ديما متلف الساروت، ومن تيتلف الساروت تيبدا يدق ضعف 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 ضعف، تيدق ديما مسكين. داك التحتاني تيحل عليه، ولا بعض المرات مرته ما تكونش، تنهبط نحل عليه. عندنا مشكل مع اللهم حيدنا داك القفل ديال التحت، حيدناه باش يدخل هو هاني. تيبقى ليه مشكل غير مع الدقة على مراته. ديما مراته تنسمعها تدق وتقول: واش ما عندك الساروت؟ واش من ساروت؟ حلي وحل بالساروت. ما عندي الساروت انا. هذا هو مشكل هذا السيد هذا. وديما تيجي سكران في اخر الليل او في الصباح بكري مع الفجر، تيجي هو KO. قال لي: نعرفوه ولقيتو طايح. خرجتي شتي شي حد؟ خرجت سيدي، ما شتا شي واحد في الشارع، ما شتا شي واحد. دقيت على مراتو، قلت لها: شوفي راجلك، ومشيت كملت انا للجامع. وكنتي تشوفوا تمد يد المساعدة وتشوفوا السادة وتعاون مرتو. وسيدي راه حالته ديما هكا، حالته ديما هكا، هو ديما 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 هكا، ما تقدم لي لا مساعدة ولا كذا. انا عرفتو سكران طايح، راه عاوتاني طايح كعادته. يا انا بغيت غير منين ندوز من الدروج. المراة جات للبحث، المراة تتقول: انا راجلي كان موظف وتقاعد، كان موظف وكان تيسكر، وتقاعد وزاد فيه وتيسكر. راجلي ديما تيسكر، ديما هو يخرج مع 3 د العشية ولا مع 4 من الدار. ال programme ديالو انه تيفيق مع 12 ولا مع 1 كعادته، تياكل شي حاجة غياكلها، تيريح شويه، تيتسنى 4 تيخرج. نعرف انه تيمشي يشرب، تيجي مع الليل، مرة بكري مرة معطل. ديك النهار بدا تيدق كعادته مع الساروت، ديما هو مضيعو. نت حليت ليه الباب، حليت ليه الباب، تزايدنا في الهضرة: انت ديما هكا، ما انت ديما هكا. زدت مشيت انا بيتي، سمعت الباب تسد، قلت الراجل راه دخل. الباب ديالهم هذيك المراة فيه واحد الاله، تعرفوا ديك الاله تترد الباب، تترد الباب، لانه هو تيكون كما قالت هو درنا هذه الاله، قالت المراة درنا هذه الاله لان الراجل تيجي سكران تيحل بالساروت، تتحل ليه، تيدخل تيخلي الباب محلول. هما يديروا لك الاله ما تيدخل تتردو. سمعت الباب ترد، معناه ان الراجل دخل، عنده بيته بوحدو، تيمشي يتجبد فيه، مرة يتجبد بحوايجو، مرة يحيد حوايجو ويلبس شي حاجه، مرة هذيك هي حالته. من الباب لبيته، هي عندها بيتها، لها جاية ولادها. تتقول الباب تحل، الباب تسد ورايا، عرفتوا بانه دخلت في حالتي، ما سمعت لا ضرب لا غوات لا كذا لا كذا، حتى فيقني الراجل غادي يصلي الفجر، هو اللي فيقني. ولادها صنتو جوج ولادها تيقولوا حنا سمعنا الوالد تيدق بالجهد ومن عادته تنسمعوه، وحنا ما تنحلوش عليه، امي اللي تتحل عليه، حنا ديما صداع وتيبقى يبرزطنا وتيبقى يخربقنا. امي حلت عليه واش معناتها تزايد هي وياه في الباب، ما بغيتيش تسالي من هذا الشيء، ما بغيتيش تسالي كذا كذا. تعال شوية شوية سمعنا الباب تسد، صافي قلنا راه مشى ينعس. واش ما لاحظتيش شي حاجة في وجهه؟ انا شفت الدم في وجهه هنايا. شحال من مرة تيجي هو مجروح ولا مضروب ولا مسخوط الوالدين، عينيه ديما زرقاء. شتيش الدم في جبهته؟ شفت الدم في جبهته هنايا، عنده شوية الدم، قلت راه تساطح مع شي حاجة ولا شي. منين جا الدم؟ ما عرفت سيدي، الله اعلم، انا ما ديتهاش فيها مع ديك الظلام، قالوا لي غير شوية الدم عنده هنا في جبهته، ما سولته ما سولني. ولف عليه الراجل ديما جاي سكران، ديما جاي سكران، ديما جاي سكران، ديما جاي سكران. انا بغيت ندير واحد الخرجه باش نعرفكم على السكيريه. السكيري اصناف، كاين واحد النوع ديال السكيريه اللي تيشربوا الخمر، الناس تيشربوا الخمر، ماشي سكير، تيشربوا الخمر، اللي تيشربوا في دارو، اللي تيشربوا على الطريقة الفرنسيه، اي عنده قريعات ديال الشراب في الدار، فيما تياكل تيجيب شي قريعه تحطها، كما تشوفوا دوك les villageois ديال فرنسا في البرامج تشوفوهم، او النصارى في كل غدا ديالهم تحطوا واحد القرعه، وفي كل عشاء تحطوا قرعه، ولكن ديك القرعة ديما فيها نص يشربوا منها واحد الكويس وتردوها غير على الماكلة باش digérer من الماكله. ثقافتهم ولفهم مشاو على هذا الشيء هذا، ديما عندهم. كاين بعض الناس ديال هكا تيشري شراب عنده، ولكن ديك القرعة تقد تبقى عنده شنو نقول لك، 15 يوم، شهر، وهي عنده القرعة هذيك ما عطاش اهميه، ولكن مرة مرة تيدير شي كويس. هذا واحد النوع. كاين واحد النوع تيشربوا في les bars، تيمشيو les bars، هذوك هما les bars تيكونوا موظفين باقيين خدامين او متقاعدين، وكاين تيكون باقيين خدامين موظفين عمال وكذا كذا، تنشوفهم الشباب تيمشيو لل bar. ال bar تيكون الناس فيها شوية ناس نقيين، ناس ديال الهضره، ناس ديال الكلام، ناس ما شفناهمش شي مرة مثلا تخاصموا بعضياتهم او دابزوا هذاك، لا ما كاين شيء، مولفين فلان تيكون في بار فلان فلانيه، بار فلان فلانيه، تيشرب واحد la dose ديالو تيخرج في حالاته، هادو معروفين. كاين واحد النوع تيسكروا في الطوموبيلات وتيسكروا خارج شوية على المدينه، سكروا في شي غابه، ديما تيخرجوا للطبيعه، هذوك واعرين، هذوك واعرين. باش واعرين؟ تيشربوا بزاف هذوك. ما تيمشيو في ديك الطوموبيل تيهزوا 8 يطرو معاهم وخذ لينا شي قطيعة من تما. هذوك سكيريه بالمعقول، هذوك سكيريه بالمعقول، اللي منهم اللي تينجد في المرتبة وتنجح وتيدوز l'alcool وتيدوز كيما هذا ديالنا اللي مات، داز يخلط خليطه، يشرب l'alcool، يشرب الروج، يبقى حتى 4 الصباح، يجي يطلع في الزنقه. كان معروف هذه القضية هذه معروف، ها هو جاي، راه كويلا جاي، راه كويلا جاي، ديما سماو كويلا مع انه بولادو. الغريب شي سكيريه تيجي سكر للدار، وكاين المراة تدير بحسابو، تتعرفوا قرب يجي تتنعس ولادها كاع تتنعس باش ما ينوض الصداع. وكاين اللي تيجي تلقاو ردو ناعس، كاين اللي تيكون سكران تيجي للدار عاد تيبان ليه التربيه، تيجي سكران عاد تيربي ولادو. تيجي سكران تيقول ولدو قريتو اليوم، قريتو تقرا شوية مزيان دابا، اللي خصك تقرا مزيان. تقول له با حنا في عطله، دير عطله، هو كاع ما عرف العطلة، راه عطله با ديال كذا كذا. واخا العطلة خصك تقرا باش voilà نجي ان شاء الله البكالوريا. تتقول لي مرته ويلي الدري باقي غير في الخامسة، خمسة البكالوريا خصك تقرا. كان تتبلي التربية تيسكر، غادي يبقى يهضر مع بنته، تدخل سوق راسك في الشارع، ما تخليش بنادم ياخذ عليك نظره، شرفك هو المهم. انا نهضر معاك ولا بقى يهضر مع مراتو، فهمتي انت؟ نهضر معاك، شتك ما بقيتيش هي هذيك، لا في الطياب لا في هادي لا في هادي، تا تيسكر. تبان لي ربي ولدو يهضر معاهم على القراية، يهضر معاهم، عاد تيخربق وتيخليو تيقول لها خليه تيسكت، عاد تيبان لي بزاف ديال وخا يخلق مشاكل غير من داكشي في الدار، يخلق يجي يدخل من الدار يخلق مشاكل. كان واحد الراجل مسكين الله يرحمه كان تيسكر، وكان عندنا في الدرب. واحد النهار سلخ ولدو، ولدو هرب عندنا، زاد سكران سلخ ولدو، ولدو هرب عندنا. وانا قلت لي مالك ضربني با وهذا، وانا مشى عند باه. هو يخرج ديسكران كيما مالك مع الدري، راه جا عندنا الدار هربان، ما بغاش يحفظ القران، ما بغاش يحفظ القران، تنعرضو ما حفظش. قلت له انت كاع ما قاري قران؟ نعم قاري القران السي خراز، قاري القران، ولكن قلت لي حفظ القران، هو تيبقى ياخذ لي كتب اخرين. قلت لي خذ القران. وانت يا صاحبي انت الدري تيحفظ الدروس والتمارين ديال الراس، وديما هو جاب لي واحد الكونينجات تيجبدهم. حفظ القران، القران مهم، القران، وانت حافظ القران. ايوا داكشي اللي كتب الله راه حنا حافظينه، داكشي اللي كتب الله. افكار تضيع عليهم. تيبغي يصلح الدار من تيكون سكران، وديما الغوات في الدار. الدراري ولفوا الغوات في الدار مع هذاك اللي تقتل في الدروج، ولفوا ولادو الغوات في الدار، الغوات في الدار، ما بقى كاع تيديوها فيه. تسمعوا امو تتغوت معاه في الباب، دبر راسو فما تعطيه في الشطابه، طق مني، طلق مني، ولد الحرام، ما تيخرجوش. عياو بديك الحياة هذيك، كما قالت المراة عيينا بهذه الحياة. البحث، تعميق البحث، وزادوا في البحث البوليس. كاين واحد العساس، المراة بقى مشكوك فيها المراة، لان عنده ضربه هنا وطيح في الدروج، والدري تيقول الباب تسد. واش انت ضربتي وسديتي الباب؟ لا سيدي، خليت الباب محلول وقلت لي دخل ومشيت انا لبيتي والباب تسد، لان كانت ديك l'appareil، ديك الاله تسد الباب، سمعت بروم وراها. ها حنا نقولوا الباب تسد بوحدو، هو طاح بوحدو، كان طاح بوحدو غيدير شي حركة درف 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 غتطل عليه، ولكن تخد ما تطلش عليه لان عيات منه هي كاع براسو. البوليس خرجوا في البحث ديالهم الشارع، الشارع فيه واحد العساس، العساس ديال الدرب تيقول اسيدي انا العساس ديال الدرب، وهذا السيد ديما تيجي سكران وتيبرزطني انا، تيبرزطني، تيجي تيدخل عندي تما، عنده واحد الكاريطه تيجلس فيها البليصه، او كل ساعة تيجي عندي تيبقى يبرزطني، هو سكران ما تيخربق لي راسي. بعض المرات تينزل من الطاكسي تيطيح، نعاونو تيطلع، انا مبرزطني بعد مني. انا شفتو البارح في الليل مع الفجر، شفت واحد الطاكسي حبس وقف، تيبان لي واحد جوج هبطوا ونزلوه من اللور ديال الطاكسي، عرفتو هو كاو سكران، جلسوا حطوا على التروطوار، هو سكران حطوا على التروطوار وركبوا في الطاكسي وزادوا. هذاك الطاكسي داز قدامي وانا مدرك على هذاك خينا، داز قدامي قال لي ولا باس بخير؟ قال لي ودق دق مول الطاكسي، قال العساس دق دق على مراته، قال لي العساس دبر راسو، كيما تيقول العساس، قال لهم دق على مراته، قلت لهم دبر راسو، ندق على مراته ولا ندق على مراته؟ بقى تدور فيا، راه خليه جالس فوق التروطوار. قال لهم بقى جالس فوق التروطوار. دخلت انا لواحد ديك البلايصه فين تيعس ريح واحد الوقت، قال لهم طليت ما بانش ليا، اذا عرفتو طلع لدارو او طلعت مراته، عرفتو طلع لدارو، لانه حطوه جلس على التروطوار، العساس تخبى عليه، لما طل بان ليه ناض، بان ليه ما بقاش في البلاصة اللي كان جالس، اذا مشى. ولكن مول العساس تيقول انا عرفت مول الطاكسي اللي جابو داز وقال لي دق على مراتو. جيبوا مول الطاكسي اللي جابو، شكون مول الطاكسي اللي جابو؟ باش تعرفوا البحث كيفاش تيمشي عند البوليس. ارى مول الطاكسي هنا، تنقول هاد الكلام وتنقولوا في البحث باش تنقول للمشاهدين ديالي و les fans ديالي والناس تيسمعوني، شوفوا البحث فين تيوصل. شي واحد ما عنده علاقة حتى بشي حاجة تيولي ممرك عليها، تيولي طايح فيها. شي واحد ما دخل في جريمة تيولي طايح فيها، تيولي حتى هو في البحث، حتى هو طلعني هبطني، باش الواحد يتجنب اي حاجة اللي دور في راسك على شي حاجة تتوقع قدامك، باش ما تكونش طرف فيها، ما ندخلش فيها، ما نكونش طرف فيها. شحال واحد بعيد مشي قضية وتيقربها، تيقرب نيفو شوية تيولي تو طايح فيها، ثم يعيطوا ليه ويطلعوا ويهبطوا، يطلعوا ويهبطوا. انا كنت نشوف كاميرا خفيه تيديروها في المانيا وفرنسا وفي كندا، وتنشوف شي واحد تيديروا ليه شي حاجة في الشارع، تيديروا عليه هو، تيدور تلقاهم بانهم ضحكوا عليه، تيضحك تيزيد ما تيوقفش. واحد طيح في الشارع ما تيوقفوش، واحد accident ما تيوقفوش، accident واقع تيديروا فيها كبهم، واحد ضرب تيزيدوا، ما تيهموش يكونوا الطرف، يكونوا شهود يحضروا في ذاك الشيء ويديروا. حنا غير في حوادث السير دابا ديك كثيرة عندنا حوادث السير، تلقى حادثه السير على جوقه، حلقة حلقة على حادثه السير، وكل شيء تيولي constateur، وكل شيء تيولي تيصاوب المعاينه، وكل شيء تيولي يهضر. وهو كان اليمين ديالو، كان يشد اليمين ديالو على الاخر جاي على اليسار، ما داك جاي على اليسار الاخر دخل فيه، الاخر تيولي شي يدخل في السبوقات ويدخل في حاجة لا تعنيه، ماشي تيزيد يشوف زيد في حالته. باش تنقول لكم راه البحث ديال البوليس تيجرب عند الناس، مدخل غير صبعو تيشدوا منه وتيجروا لعندهم. امول الطاكسي الان اش تنهضروا عليه؟ ها هو الاستاذ مول الطاكسي، ارى مول الطاكسي، جابوا مول الطاكسي. مول الطاكسي جايب واحد سكران مزيان، معليش، جايب واحد فيه الدم في جبهته. هذه هضره اخرى. لا ماشي عندك طاكسي دير به اللي بغيتي في البلاد. الراجل مضروب هنا، هزيتيه بدمو وغادي به للدار حتى تعرفوا. لا سيدي، هذيك قطرة الدم، لا خويا، لا لا، لا، ما تركبش معايا، ما تركبش معايا. سكران KO تيطيح في الارض، تتعرفوا تهزوا ولا ما تهزوش؟ لان السكران KO ولا طاح KO، سكري KO، هو مريض، تيتسمى مريض. هذا مول الطاكسي جابوه مول الطاكسي، عرفوا العساس هو اللي عرفوا مول الطاكسي. جابوه، قال ليه: شنو اخويا، انت تعرف فلان؟ اه نعرفو، كلشي تيعرفو. فين هزيتيه؟ وهزيتو قدام واحد ديسكوتيك، راه ليه مرقص. جدا هو المرقص، واه ما عرفت اخويا، كان سكران تما. ايوا ودوك الفيدورات اللي قدام الباب تيهضر، هذوك الحراس، الحراسة الخاصة ديال les discothèques وداكشي، وقفوني، عيطوا عليا، قال لي: ودي تعرف فلان ديال دارو، نعطيك واحد 50 درهم وصلوا لدارو. مول الطاكسي قال لك: اودي كيما قلت لكم، هاد les videurs هما les videurs. هاد الكلمة ديال les videurs تنقولها للناس اللي ما تعرفوش، هما دوك اللي تيعسوا. كيما قلت لكم شحال من مرة، بعض الكلمات تنشرحها واخا هي متداوله معروفه، ولكن بعض الناس يطلبوا مني باش نزيد نوضح اكثر ان les videurs هما الناس ديك الحراسة الخاصة اللي كاينه باب الفنادق، باب الحانات، باب البارات، كذا كذا كذا. شباب تيخدموا ريوسهم، هذيك حياتهم، معيشتهم، وهادشي كاين في العالم كامل. ماشي تنقول ما ديروش هذه الخدمة هذه، ولكن الواحد لا قلب احسن من احسن ليه، لان الخدمة ديال المشاكل، الغوات والضرب والجرح والصداعات. على اي، مول الطاكسي قال: عطاو لي les videurs وديتو في واحد الضربة هنا. قلت لهم: مالو؟ قال: لا راه ما طاحوا مع داك الشيء، عطاوني 50 درهم les videurs، وصلتو قدام باب وتعرف انا دار، وصلتو معايا فلان اللي هو تا هو خدام في البار في الباب. انا نمشيو عند les videurs، استدعي les videurs. جاو les videurs، جاو ثلاثه، جاو جوج اللي كانوا في ذاك الباب، وجا الثالث اللي مشى مع مول الطاكسي. تيقولوا les videurs: جا سكران وجا فيه الدم وما بغيناش ندخلوه، بغيناش ندخلوه الديسكوتيك. واش هاد السيد تيدخل الديسكوتيك؟ وكان واحد الوقت يدخل عندنا الديسكوتيك، دابا ولا كويله، مبقيناش تندخلوه. وحنا كما تيقول واحد ال videur: وحنا راكم تتعرفوا، حنا اي واحد تيجي سكران تنقول سير في حالك، حنا ما تندخلوش اللي تيسكروا. patron ديال الديسكوتيك ما تيبغيش اللي تيدخل سكران، تيدخلوا غير اللي ساحي. اي الا بغى يشرب يشرب عنده. مزيان، ولكن انا تنعرف وعشت في هذا العالم، عشت فيه. طيب، انا les videurs كان شي واحد يجي سكران كاع KO ولكن نقيقي، باين عنده الريال وكذا، ça va، بخير، صحة، لاباس، ناشط، ولا تفضل دخل. يعني شي واحد تيجي سكران، عارفين من ما بقاش عنده شراب مروز، تيقول لهم: السلام عليكم، تقول: حيد من هنا، انا نهضر معاه، ندخل نشوف واحد الصديق هنا، الصديق ديالي. الله يعاونك، الله يعينك، سير في حالك. قال لك ما بغيتش ندخلو حيت كان سكران وجاي بكري، جاي مع الصباح، جاي مع 4 الصباح كما تيقولوا هما، قبل الفجر، وجا عندهم سكران، وبانه كان فيه الدم هنا وما بغاوش يدخلوه، وبغاو يديروا فيه خير حتى يعرفوه، عيطوا لمول الطاكسي وعطاوه 50 درهم وركب مع هذاك وداو حطوه. هذا هو الكلام ديالهم اللي كاين. علاش ما عيطوش l'ambulance؟ علاش ما عيطوش للبوليس؟ واحد سكران KO ومضروب فيه الدم، علاش ما عيطوش للبوليس؟ كنتو تعيطوا للبوليس: شوف اخويا، هذا راه بغى يدخل، راه سكران فيه الدم، ما بغيناش يدخل، قال البوليس تصرفوا. علاش اتخذتوا التدابير ريوسكم؟ شكون اللي قالها لكم؟ وهنا تنقول بعد الفيديوهات: رد بالك، راك من تطيح تمشي بوحدك. عرفت ناس دخلوا في روح ودخلوا في مشاكل دخلوا، راه داك ال patron لا عرفك، والله لا عرفك، راه ما مصابش حتى la caisse sociale، راه كاع ما اعترف بك، حيدك يجيب 10 اخرين ودافعك النار ودافعك العذاب. حاجة اخرى، بعض الناس السكارى اللي تيكونوا في الديسكوتيك. 3 الصباح و4 الصباح، لما تتشخد ديك الشخده وتيكون الشراب، وتعرف كاين اللي تيسكر النهار كله واللي تيكمل في ديسكوتيك. بعض المرات شي فيديو تيبغي يخرج شي واحد، تيشدوه هكا، تيشدوه هكا، تيبقى مخرجوا مقاطي من عنقو وخرجوا. هذيك تيتلاقى واحد جوج عروق هنا، شحال من واحد مات لهم في يديهم على ديك الجعروق. تيتلاقاو هنا، تيشدوا، تيكون سكران، جوج عروق عندنا طبيين، هذه اللي طبيب، تيتلاقاو بجوج، تيموت الواحد، تيوقع شدو قجو تقتلو ولا هو غير هذيك الشدة بقى غادي خارج بها. عمركم ما ديروها، شدوا من السنطه، شدوا من هنا، بقى دافعوا، ما تشدوش من عنقو، تتقطع به النفس وما تيدوش الاكسجين المخ، لانه هو في حال السكر الدم عنده تيضرب بزاف، تتوقفوا ليه، تيموت ليه في يدو. شحال من واحد، حنا دوزت واحد شي ثلاثة الحالات بحال هذه، تسمى قتل عمد. ما عندنا ما نديروا ليه، تيمشي للحبس. وهنا تنقول خرجه اخرى، الديسكوتيك وما الديسكوتيك، المراقص والمراقص، ودوك الخرجات ديال 4 الصباح، 5 الصباح، ودوك المدابزات اللي تيوقعوا قدام les discothèques، عطيني نعطيك. السبب دوك البنات اللي داخل الديسكوتيك، اللي تيدخل يقلب على الشراب تيولي تيقلب على البنات، ودوك البنات اللي هما داخل هذيك خدمتهم، تنقز مع هذا وتجلس مع هذا، تجلس مع الطابله، تمشي تجلس مع هذا، ثم هذاك السيد تعرفني، هذاك من la famille، هذاك عرفتي، غير بغيت غير نهضر معاه، وهي خدامه تتقلب كذا كذا وتتنوض ديك الصداع. واجي تجلسي هنا يا خوتي، ولا اش بغيتي عند البنت؟ مالك؟ نهضر معاها. واخا تهضر معاها، ما تهضر معاها، دو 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 دو. 70% من المشاكل تيوقعوا في ديسكوتيك ديال الضرب والجرح من البنات. واحد 50% ديال الحالات ديال شي وحدين تيكون مدروكي وجاو يشرب، ايوا خد مخدر وتيجي يشرب، ما تيوليك بحال الجاهل، ما تيعرف اش تيدير. عليها تتشوف الديسكوتيك شنو واقع فيها الان. الديسكوتيك فيها جوج نوع ديال الناس، فيها وحدين عندهم الفلوس وفين وحدين هذوك ولاد les bourgeois، لان الديسكوتيك فيها قرعه تشرب بيره، تشرب ب 100 درهم و200 درهم، 300 درهم، 500 درهم، قرعه ديال الويسكي ب 2000 درهم. هذيك الديسكوتيك والبنات تما الداخل معمرين الدنيا، فيها وحدين ولاد عندهم فلوس وفيها وحدين جايبين غير الصحه. تيتلاقى واحد عنده فلوس مع واحد عنده الصحه، هذاك تيبغي يدي البنت فلوس وهذاك تيبغي يديها بصحة وبديك هذا، وتيتصاطحوا. تيتلاقاو وحدين جايين الدراري عايشين برا مع وحدين عايشين الداخل، هذوك تيجيبوا الحرية ديال برا، هذوك تيجيبوا البصاره ديال الداخل، وتتشبك. حنا تنشوف هاد الايام شرف واحد اش تيدير. تهضرنا مع الشباب، رد بالك، رد بالك، راه قليل فاش تخرج هذيك الديسكوتيك تخرج طريفه، الا ما خرجتك الطريفة في صحتك تحلك فلوسك. هنا تيقولوا حنا ما دخلش عندنا الديسكوتيك، رجعوا الهضرة ديال les videurs، ما دخلش عندنا وصيفطناه مع مول الطاكسي. مول الطاكسي تيقول حنا حطيناه قدام بابو ومشينا في حالنا. العساس تياكد الهضرة ديال مول الطاكسي، تيقول شفتهم حطوه، ولكن كيفاش طلع؟ كيفاش طلع؟ شكون اللي بقى مشكوك فيه هنا؟ هي المراة. الا الراجل طلع، شافوا العساس نزل من الطاكسي طلع هو دخل، اذا شافوا الراجل من طلع، اذا هو دخل على رجلو طلع، يمكن تيحبوا ولا ما عرفت كيفاش طلع. واش هي العساس تكون ال videur تيوك الضربة عنده هنا؟ اذا المراة بريئة من الضربه، المراة بريئة من ديك الضربه، لان شافوا الدم عنده قدام الديسكوتيك، ولكن طاح على راسو هكا، واش كاين شي دفعه ديال المراة؟ دفعاتو، بغيت دفعاتو، سدات الباب. المراة ولا مشكوك فيها، مشكوك فيها الاولى. والطاكسي متابع من اجل دار واحد العمل ماشي ديال مولين الطاكسي، تهز واحد في حد سكر فيه الدم وتهزو انت تديه، ماشي شغل كاسيا مول الطاكسي، t'as pas droit، t'as pas droit. فيه الدم، مشكوك فيه كذا، طيح كاو. انت كي غدير مول الطاكسي تهز واحد كاو كاو، تتهزو وتتوصلو، انت توصلو، كي غدير في الخلاص ديالك؟ كيفاش تخلصتي منه؟ كيفاش؟ شحال ما تيكون الطاكسي دا ليا، فعل ليا، ترك ليا، شحال ما تيكون زاد عليا، انه كان بحال السكر، انه مول الطاكسي تيوقفوا تيبدا شنو خويا تما، تيقول لي عندك 50 درهم، نعم 50 درهم، oui. شحال قلتي يا خويا تما؟ الراجل ما تعرفش اش تيجبد، ما تعرفش، كان تيسمع تيطيحوا لي في الطاكسي، تيسمع مول الطاكسي. كنقول مول الطاكسي تجنبوا دوك les KO، تجنبوهم، تجنبوهم، خليهم على بلاصة مع البوليس، تجنبوهم، KO طيح KO، تجنبوا تهزوا شي واحد blessé، تجنبوا تجي واحد يخرج لكم شي درب في خويا خويا طاكسي طاكسي ويركب سي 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 سي، غتهربوا بشي حاجه. حاول تعطل باش تشوف شنو اذا كنت تابعوا شي حد ولا شي حاجه، تاكد. اذا غنهربوا ندير commissariat. تعرفوا حنا البولي مول الطاكسي راه في 30% ديال التابوليسيت، خصو يكون بوليسي مع صافي فاش تيدير. ها هما هادو تصيدوا، هزوا واحد من البار عطاو لهم مجروح، ها هما ولاو هما في البحث، راه في جنايه، راه غيبحثوا لانها قتل. هاد الناس كلهم تعليمات ديال السيد الوكيل العام، صار عليهم البحث. المرأة مشكوك فيها رقم واحد، العساس شاهد في جناية من حقهم يديروا الحراسة النظرية. الفيديوهات بثلاثة مول الطاكسي، كلشي بقى في البحث، كلشي بقى تحت الحراسة النظرية، كلشي تقدم المحكمة. تقدموا المحكمة وتعرضوا على السيد قاضي التحقيق. طال البحث وزاد البحث قدام، وتبين بانه كان تيسكر مع واحد خينه حدا واحد الجرطه في ديك الليله. جابوا داك خينا اللي كان تيسكر معاه، لقاو واحد كويله صاحبو، هذيك كويله معروف في كويله، تيقول سكرت انا وياه هنا، شربنا الماحيه، شربنا مزيان، وقال لي يطلع يقصر في الديسكوتيك. قال لك راه تيدخلوني واخا ما عنديش ليه سير، انا بقيت ناعس تما، بقيت ناعس حتى طلعت لي الشمس الصباح وانا ناعس، بقيت ناعس تما. هو مشى. وانت فين تنعس؟ والصراحة انا ما عنديش داري، انا تنعس وصافي. هذاك معروف غنمشرط في الزنقة كل مرة فين تينعس بوهالي. قال لهم انا بقيت معاه، قال لي غنمشي للديسكوتيك. ما كذبش انه قال لي الاخر غنمشي للديسكوتيك، عقل هو واخا سكر شرب، قال لي غنمشي للديسكوتيك راهم تيدخلوني، انت جلس انت ما تيدخلوش. قال لهم ولا نعس هنا. مشاو مع فين نعسي؟ كنت ناعس هنا شي بلاصة تما في ال gazon نجبد عليها. شوف هذا فين وصل، شوف هذا الموظف فين وصل. وما اكثرهم، تكون موظف محترم، تكون عامل محترم، تكون تاجر محترم، وتتبع الخمر وتبقى تابع الخمر، الخمر اليومي اليومي. وانا لا اعاتب الناس على الخمر، انا لست فقيه نقول لهم حرام حلال الخمر، لا لا لا، ما تدخلش في هذا الشيء هذا. تنقول انا الا بلاك الله شرب تستر، لا بلاك الله به شوف العواقب ديالو، سير دقه دقه، بينو بينو كما تيقولوا، خذ اماكن اللي هي في المستوى ديالك وجلس مع ناس في المستوى ديالك. شرب الزنقة والطرقات والطوموبيلات وكذا تيجيب غير المشاكل. واحترم نفسك، احترم نفسك واحترم ولادك من تجي عندهم للدار. احترم ولادك اصاحبي، احترم ولادك. فكر شوية انت متى تدخل. سام مصطفى اجي دريس اجي، بقى تخربق عليهم ديك الهضرة الميته. احترم ولادك وما تشدش في ذاك الشراب اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، راه هو غادي بك ماشي انت غادي به. تدوز كما قلنا من السيد imposé شخصيه، تدوز تولي مع مالي الروج، تولي تهبط الماحيه، تهبط لانكول، تبقى هابط هابط تيهبط. وما اكثرهم موظفين جالسين تيشربوا واحد السكة، هذاك كان موظف، تجار جالسين تيخلطوا ديك التخليطه تيشربوا، حالتهم حاله. كانوا قعدوا الناس غا كانوا طلقت المراة ومشاو الدراري، ولدو راه خرج داير هذه، وبنته مسكينه راه تكبست، راه كذا كذا، سبب الخمر ومصائب الخمر. هاد الناس كلهم تعتقلوا، تقدموا المحكمة وبقاو في التحقيق، دوزوا مده في التحقيق. ولكن هاد القضية هذه ما تعرفش شكون بالضبط، زعما شي حاجة مضبوطه، شكون اللي ضربوا راسو ما كاينش اثبات. واش طاح مضروب هنا؟ واش طاح هكا في ديك الدروج هما سببو في ديك الضربة ديال راس اللور؟ شي واحد اللي غنوجهوا ليه تهمه باينة ديال قتل او ضربو مرته ولا غير مرته، ما ان قضية التحقيق حسب علمي ومع خلال البحث اللي درت، شد في ديك، ما بغاش يطلق منها، قال لها دفعتيه ما دفعتيه كذا ما كذا، وقالت لي لا ما دفعتوش راه جاب دمو وهذا وهذا. شكون اللي ضربوا الضربة الاولى؟ ولكن بقى حي، ولكن الثاني يمكن الدروج. كما كان الحال هاد الناس كلهم ولاو اطراف في هاد القضية هذه، ما تحكموش ايه، ما تحكموش ايه، ولكن ال permis رخصه السياقه ديال الثقة ديال مول الطاكسي بقات في المحكمه، ما عطاوهاش ليه لانه بقى بواحد العمل اللي هو غير ملائم. عدم تقديم يد المساعدة للشخص في حاله خطر، دخلوا في دوك موالين دوك les vidéos بجوج، وكان الحكم رجع تعرض على الابتدائيه، وفي الاخر كانت احكام خفيفه. المراة ما تحكمت شيء، الاخرين كان احكام خفيفه، مول الطاكسي ودوك les videurs. كان خفيفه. هذاك مول l'alcool، هذاك مول l'alcool صاحبو هذاك خرج من المحكمه. ان هذوك هما اللي l'alcool، تيشربوا الكحول، تيشربوا الماحيه، تشوفهم في الزناقي وفي الجرادي. ما بقى باغي حتى شي واحد، ما بقى قاد عليهم لا بوليس ولا محكمة ولا سبيطار ولا حتى شي حاجه. حنا كنا تنخدموا، لا جبنا شي واحد مول l'alcool، جبنا ذاك الجيولي اللي مقابل الزنزانه، تندخلوه، تيقول: بغيتو عندي في هاد الليله؟ ما غنعسوش. تيجي غير يبرزط يبرزط دوك المساجن، يبرزطهم بالغوات الليل كله، وتيمشي للمحكمه، ما يقد يخلص لا غرامة لا والو. هذوك بحال ترفع عليهم القلم، ما بقاو صالحين لوالو. القصة ديالنا هذه هو الحد ديالها. نتمنى من الله الناس يستافدوا، surtout الناس اللي تيشربوا. بقى في قيمتك واحترم ولادك واحترم نفسك، وما تبقاش غادي تابعو. في الاخر غادي يديك مع مالين الكحول، غيديك دوك الناس اللي ما بقى باغيهم لا مجتمع لا حتى شي حاجه. شفتوا هذه القصة هذه كيفاش ترونات وكيفاش دايره، اللي هو سكر وعذب فيها عباد الله وكان تيعذب عائلته. ربما كما قال لي واحد خينا، قال لي وليداتو ما عرفوا الحياة وما فرحوا، تبقاو هما منهم، تبعد منهم. شحال من عائلة تطلب لولدها ولا بنتها ولا راجلها ولا كذا، تطلب ليه الموت. الشراب اللي تيشرب والمشاكل تيدير، المخدرات تيدير، تيطلبوا ليه الموت. تلقى نهار تيموت، مرتو ولا مو ولا شي حاجة تقول: يا وليدي يا وليدي، ولكن الداخل ديالها تقول: تهنيت، اللهم لك الحمد. الحلقة ديالنا اليوم انتهت، وغندخلوا في واحد الموضوع اليوم. الموضوع، لاحظتوا بان كاين بزاف فيديوهات خرجوا هاد الايام، فيديوهات فيهم شوية ديال الضحك، فيديوهات مبينين الناس في البحر، الناس جنب البحر مخيمين، الناس ديال القياطن وديال دوك الزيوفه والطلامط والبطانيات وداك الشيء. واحد دار واحد فيديو ودار فيه غير موسيقى ديال ظهور الاسلام، زعما دوك بحال دوك الخيام ديال الحرب ديال الجاهليه. بعض الناس بينهم غاديين للبحر مساكن، هازين بطيخ والكواغط، ولادهم جارينهم، هازين باليزه جارينها وهازين، وتيقولوا: شوف حنا المغرب كيفاش ولينا، شوف حالتنا في البحر كيفاش ولينا. تيبينوا البحر ديال برا في اسبانيا وداك الشيء، الناس بالمضيلات صغيورين والناس ناعسين، تيبينوا ديالنا بالقياطن وكذا وكذا. انا ما نقولش هاد الناس ما ديروش قياطن في البحر، انا ما نقولش هاد الناس راهم خربتوا الوجه ديال البحر ديالنا، ولكن غنقول الناس نذكروا اللي في العمر ديالي، نذكروا كيفاش كان بكري في الستينات وفي السبعينات، كيفاش كان البحر ديك الساعه، شكون اللي كان حاكم. ما كانوش مجالس البلديه، ما كانوش الجماعه، ما كانش هادشي هذا. كان المخزن، كان العامل، الباشا، القايد، الجدارميه، المخازنيه، البوليس، هادشي اللي كان. كانوا هما اللي مكلفين بالبحر. لما كنا تنشوف واحد القويطنات مربعين مشرطين، لا عقلت عليهم، تيتكراو ب2 دراهم، 3 دراهم باش يتكراو. قياط تديرهم الدوله، تيديرهم واحد مثلا واحد تتكلفوا الدولة او تيكلفوا العامل، هو تيجيب قياطن تيديرهم تيكريوهم. القويطنات زوينين بالحمار، بالخضر، بالصفر. عقلتوا عليهم؟ عقلتوا فاش كان ممنوع اللي يعوم بالتبان بال slip يعوم في البحر؟ عقلتوا عليهم؟ عقلتوا كان ممنوع اللي يعوم بحوايجو في البحر؟ منين جينا هذا الشيء هذا؟ اليوم تنشوفوا البحر ولا الجماعات المحلية والمجلس البلدي تيكريو واحد الطرف من البحر، تيكريو شي واحد عنده الفلوس، تيدير فيه شي كراسة، جوج كراسة مدوله، جوج كراسة مدوله. نعم داكشي مستف، ولكن قلتي لي بشحال؟ 150 درهم، 200 درهم، اللي ما عندش داك المسكين، و300 درهم ما عندش داك المسكين. علاش تيكريو الملك العام ستة سيوب، ومساكن دوك الفقراء تيمشيو دوك المضيل ويديروا ليه قيطون ويديروا هادي، تيشوه المنظر ديال البحر، ولكن درتوا ليه البديل؟ ما كاينش البديل. علاش حنا في هاد القضيه، هاد النقطة هذه، كنا متحضرين وما بقيناش متحضرين؟ وشوف دابا المشكل، كنا متحضرين، كنا جدرميه بالخيل، مخازنيه مانعين الكره، ممنوع الكره. هاد الكره تشوفوها دابا ولات في البحر، كلشي ولا كويري، يضربوا دري صغير بم على وجهه بكره عامرة بالرمل، يضربوا مراة ويدير لك: سمح لنا خاي، سمح لنا. زعما كلهم تيبغوا لابسين ديك البارصه، لانهم ما داروش هاد المجالس البلديه، ما تاوش الدوله. هاد المجالس البلدية وهاد الجامعات ما دايرينش محل خاص بالرياضه، مثلا في البحر كره القدم، basket، كذا كذا، وقادهم. لا، ما تيديروش هاد الشيء هذا، ما تيديروش قياطن خاصين يتكراو بثمن بسيط، 5 دراهم، 10 دراهم، باش كلشي يستافد. ما تيديروهمش، ما يديروش المدوره، ما يديروهمش. تيكريو الواحد قند ديال البحر ديال فيه كراسة وداك الشيء بالملايين تيدوه هما، والاخرين دبر راسهم. يجيو الناس يشوفونا يتشوهوا. تيجي مسكين شي واحد من الخارج جاي مع شي نصراني، يلا تشوف المغرب، تيجي للبحر تيقول: ويلي ويلي على مصيبة ديالي، لا لا لا. شو تيقول لي؟ لا نصراني، qu'est-ce qu'ils ont avec ces tentes؟ تيقول لي: c'est comme ça chez nous، chez nous. الله واحد ردينا الحكم في المجالس البلدية وفي الجامعات. يلا عاد دينا دابا تنديو شوية الحبس، واحد بواحد، واحد بواحد، واحد بواحد، حتى نقول لكم ديما. في هذه المجالس البلدية والجامعات المحلية وهادشي راه فلوس اخويا، راه فلوس. راه الواحد يترشح وراه فلوس، راه تيوليو des milliardaires، تيوليو عنده فلوس بزاف بحال هاد اللعيبات هادو. شدوها. انا نجيوك دابا هاد البحر ديالنا اللي مثلا قنيطره المهديه، شوف الكره كي دايره، شوف الكلاب اش دايرين. والكلاب كلاب غادي تيجروا وسط الناس، جماعة ديال الكلاب. شكون اللي غيحيدهم؟ الزبونات فوق البحر والناس تاكلوا الكوار. شكون اللي غيحيد هادشي؟ شكون اللي غينقي هادشي؟ علاش بكري كان نقاو؟ كان علاش شي كان زوين؟ من كنا غير مع العميل والباشا وكان هاد زوين. علاش فاش جبنا ناس درنا انتخابات وجبنا ناس انتخبناهم وجبنا ودرنا جماعات محليه ودرنا ناس يمثلونا، تخرقات علينا؟ علاش؟ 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 هادشي تيفقس، وحق الله العظيم تيفقس وحق الله. انا بعدا تمشي للبحر 6 الصباح، بعض المرات تنجري شويه، تنعوم، تنجي في حالاتي، حيت لا بقيت مع النهار تنتفقس، والله الا تنتفقس بالله. حتى واحد ما حاكم، بحر مترع مترع مترع، حالتنا حاله. تنقولوا اجيو السياح عندنا، اجيو عندنا. فين غيجيو السياح؟ اجيو عندنا الفنادق، غيجي ينعس. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل، والله يشوف من حالنا، والله يهدي هاد الناس المسؤولين في الجماعات المحليه، المسؤولين في المجالس البلديه، يفيقوا شويه، فيقوا شويه. انتم المسؤولين، انتم المسؤولين على هادشي، انتم المسؤولين، انتم المسؤولين على كل شيء. نتمنى من هذه الرسالة توصل. نهاية الحلقة والى الاسبوع القادم ان شاء الله.